يا باطن سبحان العزيز الجبار يا شديد يا مقتدر سبحان العزيز الجبار يا الله يا رحمن يا أبعين يا قريب سبحان العزيز الجبار يا حكيم يا قديم سبحان العزيز الجبار يا الله يا رحمن يا رب يا وكيل يا كفيل سبحان العزيز الجبار يا مبين يا منيل سبحان العزيز الجبار رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رحمن يا رحمن يا باسط يا رزاق يا وهاب يا غني يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين هذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا الله يقبض ويبسط وإليه ترجعون الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر فرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يتوكل على الله فهو حسبه
हाँ मैं तो أحدا صمدا ऐसे तो لم 50 वाला ले, يتخذ صاحبة जो 50 ولا वाला। ولدا ولم يكن له كفوا أحد ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله